السلام عليكم. إيران تزيح الستار عن منظومة دفاع صاروخي وصاروخ صياد 4B بعيد المدى. إن لم تكن مشتركا في القناة فاشترك، وإذا كنت من المشتركين لا تنسى الإعجاب بهذا الفيديو. أزاحت إيران الستار عن منظومة بارو 373 الصاروخية على مدى أكثر من 300 كيلومتر برعاية وزير الدفاع وإسناد القوات المسلحة العميد محمد رضا اشتياني. وأفادت وكالة الأنباء الإيرانية إيرنا بأن منظومة بارو 373 خاضت ضد أهداف ثابتة بعيدة المدى لاختبار بصاروخ صياد 4B بعيد المدى. وأوضحت إيرنا أنه في هذا الاختبار تم الكشف عن هدف ثابت على مدى يزيد عن 450 كيلومتر بواسطة الرادارات المتطورة لمنظومة بارو 373، وتم تعقبه على مدى حوالي 405 كيلومتر، وتمت إصابته وتدميره بالكامل على مدى أكثر من 300 كيلومتر. وبحسب إيرنا فإن صاروخ 4B بعيد المدى يعمل بالوقود الصلب، وجرى تقييمه من الناحية التشغيلية لأول مرة. وتمت الإشارة إلى أن بهذا الاختبار تمت زيادة مدى الكشف في منظومة بارو 373 من 350 كيلومتر إلى 450 كيلومتر، وتمت زيادة نطاق رادار الاشتباك لهذه المنظومة من 260 إلى 400 كيلومتر. كما تمت زيادة مدى صاروخ المنظومة من 200 كيلومتر إلى 300 كيلومتر، وزيادة ارتفاع الاشتباك من 27 إلى 32 كيلومتر وفق ما نقلت إيرنا. في الأخير، إذا كنتم من المهتمين بهذه النوعية من الأخبار لا تنسوا الاشتراك لتتواصلوا بالجديد، وشكرا.